شهرك شهر يا حقير يا ما تستحي، تعال كل يوم تغلط علي وتقول انت وانت كانت شيء. ها يا حقير، يوميا تقول لي خطبة، اليوم افضحك بال group، افضحك بال group يا حقير. شو وقت تخطب لي يا نذل؟ يوميا تقول لي باكر، يوميا تقول لي باكر. شنو تضحك علي ولك؟ ليش يا حقير تضحك علي؟ ها، يوميا تقول لي باكر راح اجي خطبة وما تخطبني، ليش يا نذل؟ اذا ما خليت اليوم الم العالم عليك، اليوم اشهرك حمودي، حمودي، اليوم اشهرك حمودي، اليوم الم عليك العالم كلها، اليوم اخلي العالم كلها تدري بيك انت شنو، اليوم اعلم عليك الدنيا يا حمودي يا حقير. انا اعلمك يا انا استسحرت اعصابي فور دمي، اصبر لي بالعقل، الله ياخذ حقي يا حقير.